طيب هو السؤال ده طبعا سؤال مهم جدا. امتى نحتاج لعملية قلب؟ اول حاجة طبعا واكتر حاجة شائعة في الوقت الحالي هو كسور الشرايين التاجية. كسور الشرايين التاجية طبعا الحالات اللي هي مش هينفع معاها دعامات خلاص، ففي جزء كبير منها لازم يعمل عملية. الحاجة التانية طبعا عمليات تغيير الصمامات، طبعا اكتر زي الصمام المترالي والصمام الاورطي والصمام الثلاثي والصمام الرئوي، بس هم اكتر حاجه طبعا هو الصمام المترالي والصمام الاورطي، ويليهم طبعا الصمام الثلاثي. نادر جدا لما نغير الصمام الرئوي. الحاجه الثالثه هي العيوب الخلقيه في القلب، زي ثقب ما بين الاذينين او ثقب ما بين البطين، ممكن غشاء تحت الصمام الاورطي. دي طبعا الاكتر حاجه بالنسبه للعيوب الخلقيه اللي بنشوفها في الكبار. الحاجه الثانيه طبعا جراحات الشريان الاورطي، زي تمدد في الشريان الاورطي او انسلاخ الشريان الاورطي. الحاجه برضو المهمه جدا هي ازاله اورام من القلب زي الورم الجيلاتيني. دي طبعا تبين لنا ان عمليه القلب المفتوح مش عمليه واحده، لان في معتقد ان عمليه القلب المفتوح، لما تسال مريض يقول لك انا عامل عمليه قلب مفتوح، طب ايه هي العمليه؟ يقول لك عمليه قلب مفتوح. لا طبعا لازم نفهم ان عمليه القلب المفتوح دي مش عمليه واحده، دي كذا حاجه زي ما قلت دلوقتي. طبعا احنا في الفيديو اللي جاي ان شاء الله هنتكلم بالتفصيل عن كل عمليه فيهم.